بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أو تقول بني الماضي وأورب المستقبل مع فوات موجب الإعراب فيهما لكثرة مشابهته له. أيوة لكثرة مشابهته هنا سنة ينبره بتقال لي مضارع إن اسم عندك متعرف دور له ماضي جن سم مسلول موقع السفارة لمودة قليل حركة جنيه بس جزئيا بالتالي ماضي لاسم يترجمون قليل يهنا أسألهم أنت ما تشلت أيوة إني هن جلس نبي نبر ولما فهم من ظاهر كلامه أن المقصود الأصلي بيان سبب الإعراب بيان يالو يأن خبر بيان سبب الإعراب المضارع مرحبا وأن بيان سبب بناء الماضي استطراد مع أن الحالة على العكس كما أشرنا إليه فسر كلامه متدرجا في التنزل في شأن المشابهة من هذا يؤرب المضارع وإن كان مجيب الإعرابه فائتا فيه لكثرة مشابهة اسم الفاعل. أيوة. حيث يشابه في الحركات والسكنات. عملنا اسم الفاعل عملنا يوسده كمضارع ميلون سنة نو نيزهن مشابهة نأيين ما دي جري تمنى ولا من دينه بحركة مشابهة وسلا النساء صفة للنكرة كم هو بتشانو من اللي أنا قايل له وقوع صفة للنكرة بتشا ما دين سمنا اسم سلطة قدم بالفون داينه من دين مين لبلاينه جاء رجل ضرب أو رجل ضارب هنا وقوع صفة للنكرة وخبرا للمبتدئ ودخول اللام الابتداء كما يجيء إن شاء الله. هنا فاكهم أنا سألوا كشفني قبله. مرحبا. النزهم جابوته مضارع هنا أيوة. وقوله بني الماضي على الحركة لقلة مشابهته أي الماضي له اسم الفاعل مع فوات موجب الإعراب فيه نظرا إلى إعراب المضارع لمشابهة الكثيرة باسم الفاعل. نظرا لو إلة النثر لبنين بنين الماضي على الحركة لقلة مشابهتها نظرا إلى إعراب المضارع لمشابهته الكثيرة يكون باسم الفاعل. في الحركات والسكنات تكون في الحركات والسكنات مضارع النسم يمثل له نجي مولو تمساس له المعنى لا كثيرنا عندما بنرجو الفرقتهم يضربون ضارب عندهم. وقوله لقلة مشابهته مالته باعتبار إضافته إلى المشابهة نظرا إلى البناء نوكو مع فوات موجب الإعراب نظرا إلى إعراب المضارع لمشابهة الكثيران لقلة مشابهته على إضافة ما درجوا من ما يتونه يتبنى بالسبب. وقول مشابهته لا من حيث إنه مضاف إليه لقلة نظرا إلى البناء على الحركة فتدبر سيلو قالوا بدمة تفلق الماتين أما كتابوا النبر في كهله فتدبر فتأمل حتى فتأملنا فليتأمل إلا ييلا فلتتدبر فتدبر استلحته وانتي له فلتتدبرنا فتدبر فتأمل كاله بتأمل أنكرول ماله مسألة وبقال له بتيجي مدقة كمان لبه متى يتلبه بينس إشكاله حتى تأشمر النفع مرسيكار إيالو أنت ملي وبني الأمر بصيغة فإنه المتبادر عند الإطلاق على السكون لآدم بقاء مشابهته له بوجههم بحسب حجم مضارعان. وزيدت الألف في آخر الماضي للتثنية مطلقا نحو ضرب وضربت مطلقا مالتنا جنس سنة مالتنا ضربتا ضربتهم نو قالت الجملة عندي بين فرق من دينه تاكل مؤنثه
وزيدت الواو في آخر الجمع المذكر الغائب وزيدت النون في آخر الجمع المؤنث الغائب والمخاطبة حتى يدلن أي الحروف المذكورة على هما وهم وهن نوكو ضربنا ضربتا هما ضربوا سنل من دنو هم نو هم مال هم ضربنا سنل هن يعني أي يدل الألف على هما والواو على هم والنون على هن لا برون وألم أن أولى الحروف بزيادة حروف المد لخفتها ولذلك كسر دورها أعلى وخص الألف بالمثنى والواو بالجمع لأن الألف قبل الواو لأنها من أولي المخارج من أول المخارج أعني الحلق والواو من آخرها أعني الشفط كما تحركها أنت كله عندما يتوقع ألف ነው የምንለው አይደል እንዴ ዋው ሸፋን አኺር ላይ ያለ ነው ደግሞ እንደሚታወቀው አወልና አኺር ወሰጥ አለ አይደል እንዴ መخرጆቹ ላይ አሁን ይሄው ሸፋውይ ነው ማለት ተሐረከ ሸፋን ይፈልጋል ማለት ነው እንደ ሐል አቅሶል ሐልቅ ነው ደግሞ ይሐምዱ ወይም ያሊፉ አቅሶል ሐልቅ ነው أول كما أن المثنى قبل الجمع فاختير الأول للأول أيه تميلون يهني تجا كما أن المثنى قبل الجمع لا فاختير الأول للأول والآخر للأخير ولأن المثنى أكثر استعمالا من الجمع يهني لله فاختير له ما هو أخف كجمع مثنى استعماله بزنو لا تبلو تسنية لا تدرج ما قبل الياء مفتوح ما بعدها مكسور جمع جنسه ما قبله مكسور ما بعده مفتوح لمن كسرة استعمال سلالة مثنى زي دين نمنه عندما يتوقعوا فتتقلل زي دين مثنى سيهون جمع سيهون زي دين يتنين يكبدل زي دين يعني كلا سلالة يلالو يعني الألف فتأين الواو يعني نقدرين ولا سوي شيء نسبكون من بهي نسبك بلوت يعني نقدرين ولا يبال كأني بهذا يلا من نسب سلالبتنا مرحبا يعني الألف فتأين الواو للجمع إذ لا يمكن زيادة الياء له صونا للفعل عن آخر الجر فاختير له ما هو أخف عن الألف فتأين الواو للجمعية له إذ لا يمكن زيادة الياء له صونا للفعل عن أخي الجر الذي هو الياء يا أكو وندم يا جرنو يا وندم جرنو عندي أباتم يبال يا يالف وندم منه فتحنا يا واو وندم ويمبات ضمانه እነዚህ ሁላኮ አውላዱ ضم ተብለው ይጠራሉ ወልፈትህ ወልከስር ናቸው ሐሩፍ ኢላ አሁን የተባሉት ሐረካዎች ልጆች ናቸው የሚባሉት ሙተወልደቱን አንሁም ይላል مثلا بالتالي فعلون ያ ብናረገው ዋው ቦታ ላይ فعሉ ካልጠበቅነው فعل አልጠበቅነው አኸል ጀር ያልን ሰጠን አይደለ فعل ተጀረረ ማለት فعل ጀራለ የለም فعل جزم ነው ያለው ጀር የስም ብቻ ነው بالتالي ታሁን ضرቡ ወታለይ ضربي አረብኛ ነው እንጂ ቃሉ حتى ቃሉ ከአረብኛ ይወጣ عن أوزان الفعل ነው በተለይ ሸርፍ የሆነ ሰው ሚዛን የለውም ነው የሚለው ضربي የሚባል ቃል የለም ضربي بالتالي ضربوا ተላልማ አከሉ ሸሪቡ ከስር ብታረጉት ይሄ ያ በተጨምሩበት አኸል ጀር ሆኖ ያንሰጠሁት ማለት ነው ደግሞ ወንድም የወንድሙ ቦታ ይዛል ይባላል ምን ሆነ ጀር ገባ فعل ላይ عن أوزان الفعل ወጣ ማለት ولما لم يبقى من حروف المد شيء يمكن زيادته زاد الجمع المؤنث النون التي هي شبهة بحروف المد في اللين والمد والخفاء ألو بنزيه تمثلتشولج مد لين حرف المد مثلا بلين إن بمد إنه مد يبالو ما قبل ما يسبسيه لين لذاته مسكن سيهونه
አሁን ያንን በመሆን ኑን ትመስላለች አሉ በኸፋም ይሄ ጀህርና ኸፋ እንግዲህ ሲፋት الحروف ነው ምን ሲፋት الحروف ነው ተጅዊድ ላይ እንደሚነሳው እነሱ ስለተመሳሰለች ወደ ዘንድ ማለት ያሁንም ማስጠጊያ ሰበብ መፈለግ ነው ولأن في حروف المد خفاء يمكن خفاء ያለው ያነ اسمها مؤخر ነው بالتالي ينصب ولأن في حروف المد خفاء يمكن مدها إذا لقبت أيوه إذا لقبت بعدها همزة مخافة إذا لقيت نمر من لون إذا لقيت بعدها همزة بعضها همزة مخافة فهلو همزة متى مخافة ألا يظهر في جنب شدة الهمزة قالوا في جنب شدة الهمزة عندما تبقى همزة كنت شدة له حرف لا لأنهم لما قالوا إن الفاعل في زيد ضرب هو لذكر العبارة عليهم كما سيجي تحقيقه إن شاء الله تعالى فكأنهم قالوا إن الفاعل في زيدان ضربا زيدان ضربا متى نخبرهم زيدان ضربا يلو هو نويللو هما زيدان ضربا هو بلو تنقروا فاعل منه هما يلو وفي زيدون ضربوا هو ستلو منه هم يلو وفي الهندات ضربنا هو بتلو هن نمهم مقدروا فبنى المصنف الكلام على هذا فقال زيدت الالف في ضربا ليدل على ان تحته هما وزيدت الواو في ضربوا ليدل على ان تحته هم وزيدت النون في ضربنا ليدل على ان تحته هن ويدل على ما ذكرنا قوله فيما سيأتي وخصت الميم في ضربتما لأن تحته أنتما بلو يمتلهن مثلا مضمر لأن تحته أنتما مضمر مع أن فاعل ضربتما بارز لا مستكن مستتر مثلا ودم عندنا ودم الباء في ضربه بتأمل ترمكم